Salut salut، عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. احنا موجودين اليوم في ميلانو لهنا، événement متاع العيد مع شيماء ميلانو. تابعونا في الفيديو هذا لحظة بلحظة. قاصدين ربي توا البولونيا في ايطاليا. تابعونا في الفيديو هذا، حاجة تعمل كيف، سواري العيد تستنى فيكم. Événement هو على événement على عرس، تحير شنو باش تقول. تفرج في الاجواء محليهم هكا، ما نلوصو ما نجمش شنو باش نقول لك، حاجة تقشعر البدن. Vous aime. لبسة تونسية. خلالة، كانت الخلالة بالحزام، تو يعملها خلالة روب. حبيت نشكر فرقة الزماقرية، نقول لكم يعطيكم ألف صحة، زغريت عليهم. نحب نشكر شكر خاص جمعية عليسة اللي قامت بالمجهود هذا. نحب نشكر فردا فردا باش نأمنوا البلاصة هذه وتكون في قد المستوى، وإن شاء الله اللي جاي خير وخير. مدام ليلى، نحب نهدي لك شكر خاص، وإن شاء الله يرجع لك على صحتك بالخير وبالهناء وعلى قد قلبك. اي ثاني حاجة نحب نشكر زاد الجالية المغربية اللي كانت معانا، مرحبا بكم على ال décoration اللي هما عملوها ومحلينا الجالية العربية. توا نحبوا نستقبلوا الناس الكل باش نهبطوا محمد العزوزيه، سيدي علي العزوز. طولت الغيبة الغيبة يا سكين اللمعان. حضر يا طيب وعليك العين، طولت الغيبة الغيبة يا سكين اللمعان، طولت الغيبة الغيبة يا سكين اللمعان. يا ودي بالحوض يا عم حبيبي، سلام عليك. اليوم خميس وغدوة خميس، على محمد وغير ابليس. وبارك صعنابي في تونس لله قالوا خدامي يا المنوبية، وبارك صعنابي في تونس لله قالوا خدامي، بابا ما خلاه بابا سيدي علامي، جا سيدي محرز ما تخلي بيا، جا سيدي محرز ما تخلي بيا. واخضر من الحرير الواني، اه يا بابا يا بابا. بابا بحري بابا بحري يا سيدي خلص وعدي. ودي كتكوتة ودي كتكوتة ودي كتكوتة سيدي في بحر وحوتة. بحري بابا بحري. شاء الله ما شاء الله، كانت سهرية رائعة جدا جدا جدا، وربي فرحها كما فرحتنا ونورتنا وعيشتنا جو تونس. لينا برشا، النفسية محتاجة في الحق الحاجة سمحة كي هكا. Merci beaucoup شيماء، ميرسي، وان شاء الله ديما الى الامام ان شاء الله يا رب. الله يتحفونا الشارع والله يرحم والديكم وفرحتونا ويعزكم ان شاء الله ويعطيك الصحة يا شيماء، وربي يخليك ان شاء الله ديما لتونس. موجودين في بولونيا في سهرية منظمة من شيماء Event وجمعية عليسة، حفلة العيد، وبالحق محلاها، خاصة لنا احنا للجيل الثاني، نحسوا في روحنا كأننا في تونس، والجو التونسي واللمة الحلوة مع الجالية التونسية في بولونيا وفي إيطاليا كاملة. وإن شاء الله عيدكم مبروك وكل عام وانتم بخير. عسلامة ومرحبا بكم. تفرهدت شوية، كلمة صغيرة. Vraiment أنا فرحانة ولحمي شوك. أنا شفت التوانسة الكل ملمومين في بلاد بعيدة. أنا مثلا جاية من روما، فما شكون جاي من باري، من فرنسا، من ميلانو، من juste الجو التونسي احنا رانا مشتاقين له. ان شاء الله عيدكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. انا اليوم موجود في بولونيا مع مدام شيماء Event، عملنا سهريه للتوانسه والجاليه التونسيه، اما هي apparemment يحب لها برشا برشا وقت باش تنجم تززي ايطاليا كامله. روما يحبوا، ميلان يحبوا، كومو يحبوا. يا مدام شيماء ان شاء الله ربي يوصلك، ان شاء الله ربي يوصلك بسلم. تكون مع مدام شيماء في ايطاليا انا على الراس والعين. مدام خدمت معاها ponctualité، professionnalisme، مراة معناها كاملة الاوصاف في الخدمه، والكمال لله، كملت الاوصاف في الخدمه، ما شاء الله عليها. انا تشرفت بها اليوم وخدمت معاها وتشرفت بها. وأنا وما ليا عندي شرف زادة. انا ما عنديش مزيه. ان شاء الله يا ربي يكون جمهورنا وناسنا اللي حضرت فرحت. ان شاء الله ايامنا كلها عيد، ان شاء الله ديما فرحانين. ونقول لكم راهو مازالوا برشا حفلات يستناو فيكم، احنا بقدره ربي مازالوا برشا حفلات يستناو فينا. ميلان. معنا ميلان وبلايص اخرين. Pour le moment ميلان c'est معناتها fixé. بقدره ربي انا انا حاضر. فرحانه، ما عندي ما نقول. وانا أصلاً زاد تعدى فرحان الوقت أكثر. نتاعو راهو. لا لا، عنديش مزية شيخها معك. العباد. انت نخدموا اكثر من الوقت على خاطرك انت حطيتنا فوق راسنا. وأنت فوق زادة راسنا، ربي فرحت. يخليك وبارك عايش. الله فيك. عايش. وما عندناش حتى مزية، وان شاء الله الناس اللي تجيك كلها فرحانه. كلها فرحانين. وانت صيتك واسمك سابقك بحول الحمد الله. لله. ان شاء الله ديما موفقين، وان شاء الحمد الله لله. نشوفوك ديما بخير. ربي يفضلك مدام عايش. شيماء.